بسم الله الرحمن الرحيم. غدانا لهذا اليوم، يا غدانا نسيت، ريقنا لهذا اليوم الجمعة المباركة، بيض مع طماطة، بيض وطماطة. الطاوة يبيعوها ب3.5، ما كلفت 1000 دينار، مع الخبز العراقي، خبز مع بيض مقلي، بيض مقلي هذا للطفل بقوري هو يحبها، وجعفوري يحب الكبه، كبه التمه. ها بقوري مساكم الله بالخير. وايضا كبه التمن، كبه التمن، شوف عيني، باللحم العراقي الطيب، وخضورات، هاي خضورات كلش مفيدة، 5 باقات بربع، وشاي، شاي عراقي ابو الهيل، شاي ابو الهيل. يلا جعفور بقوري، يلا بسم الله بسم الله بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم.